هلا بالربع، اليوم طلعتنا مع الشباب، هذا صالح وهذا تميم هذا جراح عاش الجرحي، هذا راكان. بسم الله متوجهين الحالة. طبعا هذا المدير بصلوح قاعد يسوي جيك، هذا الجرحي، وهني الشباب ناطرين دورهم. طمطم ناطر دورك؟ انت ناطر دورك؟ راكان ناطر دورك؟ ناطر عشان اصيد. يلا الحين. طبعا تميم متحمس حتى يسوي jig. حد التريج. عاش عاش تميم، ملك اللفاح. طالعني طالعني تميم، تميم كلش ما يعطي وجه تميم. هذا الشعر الطيب تبارك الله، الشعر الحجم الفاخر. هذا هو شعري معلي شعري قعري. هذا الشعري، شعري منو فيكم؟ انا. هذا الشعري تميم، هذا الشعري تميم. لا هذا الشعري. امسك السناره راكان. هذا الشعري مال تميم. لا مال صالح. مال منو؟ مال صالح ولا تميم؟ شوف كبره ما شاء الله. صالح. لا مال طبعا هذه ايدي، مال صالح. هذه ايدي، هذه ايدي، تشوفونها؟ شوف شوف ما شاء الله حجم فاخر. هذا شعري المربعانيه. ها هذا مو حقي، هذا حق صالح. شنو هو حق صالح؟ اللي سميته هذا. قول شعري. شعري. قول شعري مرة ثانية. طيبة طيبة بس ما شاء الله. عشان نصيد واحد ثاني بعد. ايه حق صالح. واصفر حق. تبي سمكة صفرة حقك، ايش تصيد لك نيسرة يموت على الاصفر. والله انا ابي. يلا الحين اعطيك السنارة. هذا ابو صلوح مصورنا، هذا لعيونك الشعري. الله يعطيك العافية. حبيبي الله يحفظك. هذا بطيء شوي بعدين. هذا خل ابوي يقول لك. ما اعرف شلون. مدير. ها؟ الله الله الله، دير بالك لا تصيد قرش. زين بدك تصيد سمكة صفراء، قول okay. okay. سوي حبتين. الله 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 الله، شو الحركة يا الحمد لله رجعنا. هذا جراح يلعب بالرمل الناعم، هذيل الشباب، وهذا الطراد صعدنا وامورنا طيبة. ابو صلوح تعبان. ها؟ تعبان هلكان. يلا نروح نتغدى. يلا يلا شباب نروح نتغدى. يلا غسلوا يدينكم عدل عشان نروح نتغدى.